الحمد لله. السلام عليكم. موضوعنا اليوم هو على الجنية العاشقة للرجل وليس للمرأة. الجنية العاشقة ماذا تفعل بالرجل وما هي أعراضها؟ ما هي المشاكل التي تتسبب له في حياته؟ تقريبا شبيهة بالجن العاشق الذي يكون مع المرأة، يعني شبيه في جميع الوصفات في جميع المشاكل التي يتركونها في حياتهم اليومية. أول الأعراض لا تريده أن يتزوج، يعني الذي فيه جنية عاشقة من الصعب أن يتزوج، وإذا تزوج نفور من الزوجة، يعني يترك الزوجة، يعيش كأنهم إخوة في المنزل أو يكرهها. هذا تجد عند الرجال كثر. النساء يتشكون من الرجال أن الرجال يكرهونهن. لماذا؟ لأن فيهم جنية عاشقة. هذا لا نقاش فيه، اتفقنا. الجنية العاشقة تجعل الرجل يكره زوجته أو يشم منها رائحة كريهة أو يكرهها، فهذا من الشيطانية. هذه الجنية فهي شيطانية، يعني شيطانية عاشقة تتمركز في الرجل، وأسبابها عدة لدخولها في الرجل. الأعراض الشائعة أيضا من الأعراض الشائعة هناك بعض النساء تتشكى أن تقول أن زوجي لا يصلي لا يذكر الله، فهذه هي الأعراض الرقم واحد من الجنية العاشقة. يعني هذا يعني يدل أن عنده شيطانية عاشقة مستولية عليه، لا تجعل لا يصلي، لا يحب الصلاة، لا يحب الذكر، لا يقرأ القرآن، لا فيكره هذه الأشياء. يحب الموسيقى، يحب الموسيقى. يعني الرجل الذي يحب الموسيقى ولا يحب الصلاة ولا يحب الذكر ولا يحب الوضوء ولا يحب الطهارة، فهذا فيه شيطانية، وهي شيطانية عاشقة. خصوصا الذي يحس بالحزن ويحس بالفرح والسرور ويضحك فقط لما تكون الموسيقى. إذا لم تكن الموسيقى ولم يكن الترترة والكلام في أعراض الناس والكلام الفاحش، فهو يحس بالضيق. وخصوصا لما يسمع الذكر أو يسمع القرآن أو يسمع الرقية، أو يحس بالضيق ويحس بالاكتئاب ويصبح غاضب، فهذا يعني أن فيه شيطانية أو جنية عاشقة. بعض العلامات وبعض الأشياء نفسها نفس المرأة، يعني بعض النساء فيهم هذه الأشياء التي فيها الجني العاشق أيضا، فكذلك في الرجال. الأسباب التي تجعل هذه الجنية تدخل في هذا الرجل، هناك عديد من الأسباب كالأسباب للمرأة، تقريبا نفس الأسباب. منها السبب الأول وهو الذي أحث عليه، لا يفعله الإنسان، هو الذهاب إلى الحمام والتعري. الذهاب إلى الحمام، هناك يوجد نجاسة ويوجد شياطين، يعني هناك موقع في الحمام، موقع يعني جد سهل أن تدخل فيك جنية أو شيطان يسكنك. من أسهل الطرق أن يدخلك شيطان أو جني يسكنك في الحمام، لأن ماذا يوجد في الحمام؟ يوجد النجاسة والتعري، اتفقنا. فهناك يوجد شياطين. المكان الثاني الذي يدخل فيه الشياطين أيضا الأعراس والتخالط والموسيقى. يعني الأعراس ماذا تكون فيه؟ تكون فيه موسيقى وتخالط لرجال ونساء ويرقصون، فهذا جد سهل. من هناك تدخلك شيطانية أو جنية أو جني إذا كنت امرأة، فتدخلك من هناك. ثاني شيء وهو المرآة في الليل، المرآة في البيت، الصور المعلقة في البيت وأنت نائم. أي شيء فيه يعني صورة ترمز إلى روح، يعني حيوان أو إنسان، فهذا يجد سهل يجبد لك الشياطين إلى البيت. ثاني شيء التعري، نائم معرى، يعني تنام متعري، وخصوصا إذا لم تكن متحصن، فسهل أن يدخلك جني أو شيطان أو يلبسك جني أو شيطان. الشيء الآخر وهو السحر المعروف، يعني السحر هذا هو الشائع الكثير، وهو السحر يعني لما يسحرك شخص من الصغر مثلا ويبقى فيك جنيا أو شيطانيا وهو معك 10 سنين أو 5 سنين أو 20 عاما وهو معك يخدم السحر، فهذا يتحول إلى جنية عاشقة. ومن الأشياء التي تدخل منها الجنية أيضا الحمام، دخول إلى الحمام بدون تحصين، الدخول إلى الحمام والتعري فيه والغسل،
الحمام المنزلي يعني المرحاض، أو تدخل إلى المرحاض وأنت غير محصن، فمن هناك يدخلك جني أو جنية. والتكلم في المرحاض أيضا هذا خطأ شائع. التكلم في المرحاض أيضا هذا يجلب لك الشياطين والجن الكافر. لماذا يسهل على الجن أن يدخلوك في أي طرق من هذه الطرق؟ يسهل لهم أن يدخلوك يعني بسرعة. لماذا؟ لأن الإنسان الذي يكون مبتعد على ذكر الله لا يكون لسانه. مثلا الإنسان الذي يذكر الله اليوم كله لا إله إلا الله لا إله إلا، هل تجده في الأعراس أو هل تجده في الحمامات؟ لن تجد مثل هذا الشخص، لن تجده في الحمامات ولا في الأعراس، ولن تجده يتكلم في أعراض الناس، ولا تجده في أماكن له. فقط هو يذكر الله ويصلي ويعمل ويرجع إلى منزله ويذكر الله ويقرأ القرآن. هذا لن يصيبه، لن تدخل جنية ولا أي شيء، لأنه محصن 24 ساعة. أما الإنسان الذي غافل عن ذكر الله يصلي فقط ويجمع الصلوات ويصلي ولا يذكر الله ويذكر 100 مرة أو 50 مرة 10 مرة، أو لا يذكر بتاتا، أو يغيب عن الذكر ولا يقرأ القرآن، فهذا يكون جد سهل، طعم سهل للجن والشياطين. العلاج يا إخوتي وهو التمسك بحبل الله. سأعطيك برنامج، والبرنامج هو كالتالي: تقوي على هذه الجنية أو هذه الشيطانية سورة البقرة، تقرأ يوميا وتشرب ماءها. إذا استطعت تقرأ يوميا وتشرب ماءها. سورة البقرة من أقوى الأسلحة، اتفقنا؟ ثاني شيء وهو أن تحتفظ على هذه الأذكار التي سأقولك وراء كل صلاة. وراء كل صلاة مفروض تقول: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق 100 مرة، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله 100 مرة، اتفقنا؟ أستغفر الله العلي العظيم وأتوب إليه 100 مرة. فقط تقول هذه الأذكار وراء كل صلاة. والحفاظ على الوضوء، الحفاظ على الوضوء، تكون متوضي يعني من الصباح حتى المساء، يعني لا يغيبك على الوضوء إلا النوم، يعني تكون متوضي دائما، يعني يوميا متوضئ. إن شاء الله ستنتهي من هذه الجنية أو هذه الشيطان لما تداومه يوميا. أما إذا لم تستطع قراءة سورة البقرة يوميا، أحثك أن تقرأ آية الكرسي، اقرأ 41 مرة ستنفع أيضا. إذا لم تستطيع أن تقرأ 41 مرة، اقرأ 20 مرة في الصباح و20 مرة في الليل يوميا. آية الكرسي 20 مرة في الصباح و20 مرة في الليل، لأن آية الكرسي وهي أعظم آية في القرآن. هذا كل شيء، وتمنكم خير، وإلى اللقاء.